أعدائنا ومع أصدقائنا ومع أهلنا ومع من نوافقهم ومع من نخالفهم. ثم قرر الله عز وجل ميزانا وقاعدة عظيمة يجب أن نضعها نصب أعيننا، وهي قوله سبحانه عند هذه الآية: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله. أمر الله عز وجل بالتقوى لأجل تحقيق المرحمة وأن نرحم من الله عز وجل وتحقيق الفلاح، وقرر لنا هذه القاعدة إلى يوم الدين: إنما المؤمنون إخوة. مهما اختلفت أجناسهم وأنواعهم ولغاتهم وطبقاتهم وغناهم وفقرهم، يجب ألا ننسى هذه القاعدة: إنما المؤمنون إخوة، وهي تتجلى كل يوم 5 مرات في الصلاة. فالصفوف متساوية والناس متواسون وهم سواسية، لا فرق بين غني وفقير ووزير ووضيع. وتتجلى أعظم في الاجتماع الأعظم في موسم الحج، عندما يكون الناس بلباس واحد ونسك واحد وعلى هيئة واحدة، فالناس سواسية والمؤمنون إخوة. ويجب أن نحقق ما تقتضيه هذه الأخوة من التعاون والتراحم، وما قال النبي صلى الله عليه وسلم: للمؤمنين مثل الجسد إذا اشتكى من العضو تداعى له سائر الجسد باسمه الحمى. يجب أن نحس بأحوال إخواننا، بآلامهم وآلامهم وتطلعاتهم في بقاع الأرض. أي مسلم أينما كان موقعه في بلاده، في جنوب الأرض أو شمالها، في شرقها أو غربها، يجب أن يحس برابط الأخوة، وأن ألم لنا، وأن المصيبة الواقعة عليه واقعة علينا، وأن أملنا لنا، وأن ما يتمناه من الخير نتمناه نحن أيضا له، وأن نبادله المحبة في الله والمودة لأجل رباط الدين الوثيق ورباط الأخوة الذي يربطنا مع إخواننا المسلمين أينما كان، وأن ننصرهم بقدر ما نستطيع، وأن نظهر ونتكلم عن قضاياهم ومآسيهم، وأن ندافع عنهم في المحافل الدولية وأمام العامة، نقض لعروق الأخوة وزرقا للشقاق والتنازع. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكونوا خيرا منهم. السخرية مرفوضة في دين الإسلام. لا يجوز أن نسخر من مسلم أو مسلم، سواء في جسده أو في خلقه أو في هيئته أو في ماله أو في وضعه أو حتى في تصرفاته، حتى ولو كان عاصيا ولو كان مقصرا فلا نعيره بمعصيته. وإنما يجب أن نكن الاحترام والتقدير لكل المسلمين، وهذا نهي عام للمسلمين والمسلمات أن يسخر بعضهم من بعض. ثم أيضا حرم الله عز وجل علينا التعايب والتعيير. قال: ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا الألقاب، وهي الأسماء التي نسمى بها بعض الناس على سبيل التعيير، وهي ليست أسماءهم الأصلية. فلا يجوز أن نلقب الإنسان ووالديه باسم هو يكرهه، أو نلبسه بعيب فيه، عيب خلقي أو خلقي. فلا يجوز هذا التنافس، ولا يجوز هذا التعيير، ولا تجوز هذه السخرية، لأنها تؤدي إلى الشحناء والبغضاء بين المسلمين، وتقطع أوصالهم، وتوجد الفرقة بينهم، وتشتتهم فيتنازعون ويختلفون، ولا يتحقق المقصد العظيم من مقاصد الإسلام، وهو مقصد الوحدة والتوحيد والاجتماع والائتلاف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله تعالى لي ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، ثم إن الله عز وجل عقب بعد ذلك بآيات تخدم هذه القضية وتصب في هذه المصلحة العظيمة وفي هذا المبدأ من مبادئ الإسلام العظام وهو مبدأ الوحدة والتوحيد واجتماع الأمة واختلافها ونبذ كل طريق يؤدي إلى نزاعها وافتراقها. فنهانا الله عز وجل بقوله يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. فنهانا الله عز وجل عن إساءة الظن بالمسلمين سواء وصلنا عنهم خبر أو لم يصلنا عنهم خبر. فنهانا الله عز وجل عن هذه الخصلة الذميمة وهي إساءة الظن بالمسلمين واتباع هذه الذنوب. اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم في نفسه وإثم فيما يوصل إليه. ثم قال ولا تجسسوا ولا يتبع بعضكم بعضا ولا تجسسوا ولا تتبعوا بعض المسلمين ولا تتبعوا أخبارهم ولا يغيروا في داخل بيوتهم وما أخفوا عنك من حديث أو من حال فهو يخصهم. خصوصيات المسلمين لا يجوز أن تنتهك ولا أن نتدخل فيها ولا أن نتتبعها، بل ما ظهر لك فهو الظاهر وما لم يظهر لك فلا تتبعه. ولا تجسسوا، قال ولا يغتب بعضكم بعضا. الغيبة هي ذكرك أخاك بما يكره في غيبته، فلا يجوز أن تذكر أخاك المسلم بسوء وهو غائب عنك. هذا محرم ومن الكبائر التي حذر منها القرآن وحذر عنها النبي صلى الله عليه وسلم. وشبهها الله عز وجل بمثال مكروه للنفوس فقال أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه أي كرهتم هذا المثل. إن الذي يغتاب أخاه المسلم كمن يأكل لحمه ميتا. فهل يرضى مسلم أن يأكل لحم الميت أو يأكل لحم أخيه وهو ميت؟ إن الغيبة والنميمة من أسباب هذا القول وهي الكبائر وهي سبب لفرقة المسلمين ولزرع الآراء والبغضاء بينهم فتجنبوها رحمهم الله. ثم أمر الله عز وجل بالتقوى وقد أمر الله عز وجل لك والحواجز التي تقيك المعاصي والذنوب وبالتالي تجعل بينك وبين الله ولا تتعرض لعدل الله وتكون كمن يمشي على الأرض التي فيها شوك تتوقع الشوك بأقدامنا. فلا بد من الأمر بالتقوى وتزكية التقوى في قلوبنا وقلوب الناس حتى يتجنبوا هذه المعاصي وهذه الذنوب ولا يقع فيها وهي التي تسبب فرقة الأمة. ومن وقع في شيء منها فإنه يتوب إلى الله عز وجل. لذلك ختم الله تعالى الآية بذكر التوبة وذكر الرحمة وأن الله تواب رحيم. فتذكر دائما أن الله عز وجل يتوب على من تاب وأن الله
يفرح بتوبة وأن الله رحيم بخلقه وأرحم بهم من أنفسهم ومن آبائهم فالله عز وجل فتح باب التوبة للمسلم العاصي الذي يريد أن يعود، وفتح باب التوبة للكافر الذي يريد أن يسلم ويدخل في الدين، والله عز وجل سيكفر عنه كل ما مضى من معاصي ومن خطايا ومن ذنوب، بل من رحمة الله عز وجل أن الله تعالى يبدلها حسنات من رحمة الله تعالى به. فعلينا أن نزكي ونفتح للناس باب التوبة والرحمة، وأن نؤكد على صفات الله العظيمة، فكما أنه سبحانه عزيز ذو انتقام وهو الجبار سبحانه وتعالى فهو تواب رحيم. ثم قال الله عز وجل وأختم بهذه الآية قاعدة عظيمة: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل. إن الله تعالى جعل شعوبا وقبائل ونوعها على الإنسان، وهذه القبائل وهذه الدول وهذه الشعوب ليس لتتفاخر ولا يعلم بعضهم على بعض، ولكن لتعارف. هذه هي الحكمة التعارف. وأما التفاخر والعزة فليست بالشعوب والقبائل وليست بالنسب والحسد، ولكنها هذه القاعدة التي ذكرت في نفس الآية: إني أكرمكم عند الله أتقاكم. ليست الكرامة بالتفاخر بالشعوب والقبائل والحسد والنسب والمال، وإنما أكرمكم بالتقوى. فأتقى المال هو أكرم الناس. قد يكون هذا التقي إنسان لا يملك كثير من المال ولا شيء من الحسد والنسب، ولكنه كريم عند الله عز وجل بما أعطى من المال وبما صدقه من الحكمة. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير، عليم بأعمالكم وأحوالكم خبير بقلوبكم. فالتقوى ليست تزينا وليست دعاية وليست مظاهر وليست لباس أو موقف يقف الإنسان أمام الناس ويقول أنا متقي، أو مظهر أو لباس معين يظهر أمام الناس أنه متقي، فإن الله عز وجل هو العليم. قال عليم خبير، فلا يمكن أن تخادع بعض العزة والجلال، وإن خادعت بعض البشر وإن أظهرت له التقوى وأنت في حقيقة نفسك مقصر، فإن الله عز وجل يعلم السر والأخفى، عليم بذات الصدور سبحانه وتعالى. فعلينا أن نظهر أسوأ أعمالنا مخافة الله ورضا الله وقصد الله عز وجل. عند ذلك أبشر بالتوفيق من الله عز وجل، وسوف يضع الله لك القبول في الأرض. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله إذا أحب عبدا نادى جبريل إني أحببت فلانا فأحبه فيحبه جبريل، ثم ينادي أهل السماء إن الله أحب، ينادي جبريل في أهل السماء إن الله أحب فلانا فأحبه فيحبه أهل السماء، ثم ينادي الله المعروف في الأرض. فالذي يضع المعروف في الأرض وفي قلوب الناس هو الله عز وجل، الذي يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، والذي يعلم السر وأخفى، وهو العليم الخبير. فعليك ألا تراعي وجوه الناس، وإنما تراعي الله عز وجل، وتحرص على أنواع الله عز وجل، وعلى أن تكون قريبا من الله عز وجل، وأن تحقق ما يريد الله تعالى منك. عند ذلك توضع الحمحة والقبول في قلوب. ثم على أن من أعظم أيامكم يوم الجمعة، وقد شرع فيه الإكثار من الصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، فأكثروا فيه من الصلاة على النبي محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم
وارض عن الأئمة الخلفاء المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارض عنه، اللهم ارض عنه وجازه خير ما جازيت صحبا عن رسوله. اللهم جاز على ما بلغ من الدين وما حفظ من الإسلام. اللهم ارض عن تابعيه ومن تبعهم وارض عن يحيى القيامين ذا الجلال والإكرام. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام وانصر المسلمين، اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين واحفظ الدين. اللهم اجعل هذا البلاء من مطمئن وسائر بلادنا. اللهم انا نسالك بجمهوريه باكستان ان تعمها بالرخاء والامن والاستقرار، وان تدفع عنها كيد الكاذبين وحسد الحاسدين وجميع بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد امنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان، اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان، اللهم اكرمهم في سوريا وفي ليبيا وفي اليمن وفي بورما وفي كشمير وفي كل مكان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن للمستضعفين من المسلمين، اللهم كن لهم لو اي نصيرا، اللهم كن لهم لو عيونا ظاهرا، اللهم انتصر لهم، اللهم انتصر لهم يا ارحم المساكين ويا جامع كسر المكسرين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ليس لهم الا انت، اللهم ليس لهم الا انت، وما امر منهم الا ان يؤمنوا بالله. اللهم انتصر لهم، اللهم عليك بالظالمين وقاتلهم حتى يعجزون، اللهم عليك بالظالمين لانهم لا يعجزون، اللهم انزل بهم بأسك ورزقك الى هداك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظ المسجد الاقصى شاملا وحسنا اليه، اللهم كن لاخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم وليا نصيرا ومعينا وظاهرا، اللهم انصرهم على الصهاينه المحتملين المعتدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انا نسالك صلاه في المسجد الاقصى قبل الماء وهو محرم مطهر من رجس الصهاينه المعتدين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا ويسر امورنا وبلغنا فيما يحبك امالنا. اللهم اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل قلوبنا غما للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولوالديه، ربنا اغفر لنا ولوالدينا ووالدينا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولذرياتنا وذرياتنا وأزواجنا وآبائنا وجميع المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا تقبل منا إنك السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. आप तशरीफ रखें, इख्तिसार के साथ इमाम साहब के खुतबे का खुलासा होगा और उसके बाद तशरीफ रखें अपनी जगह पर। इमाम साहब ने सबसे पहले मसनूना इरशाद फरमाया, उसके बाद तकवा की नसीहत की और फिर फरमाया कि दीन पर कायम रहने का एक उसूल है कि हम किताब अल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करें। उन्होंने फरमाया मैं आपके सामने सूरह हुजरात के चंद अहकामात बयान करना चाहता हूँ, जो कि सूरत ऐसी है जिसमें अल्लाह ताला ने तमाम अखलाकी अहकामात अता फरमाए हैं। अल्लाह ताला ने सबसे पहले आयत में हमें इस बात से रोका है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आगे बढ़ने की कोशिश करें।
یہ بات ہمیں سکھاتی ہے کہ علم کے بغیر فتویٰ دینا جائز نہیں ہے، اور جائز نہیں ہے کہ کوئی اللہ اور اللہ کے رسول کی بات سننے کے بعد اپنی کسی رائے قرآن کو اپنے اللہ اور اللہ کے رسول کی بات سے آگے کرے۔ ضروری یہ ہے کہ ہم اس بات کو سننے کے بعد کہیں کہ سمجھ میں آتا۔ دوسرا ہمیں یہ سکھایا گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آوازوں کو پست کر دیا جائے، اور آپ کو صرف آپ کے نام سے پکارا جائے، ادب کے ساتھ پکارا جائے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آپ ذکر آپ کے نام کے بجائے رسالت کی تعریف کے ساتھ کیا ہے۔ اسی طرح ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دنیا سے چلے جانے کے بعد آپ کی مسجد میں صدق کو برقرار رکھنا چاہیے، اور آپ کی آواز سامنے آوازوں کو پست کرنا چاہیے۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے سامنے اپنے اقوال کو پست کر دینا چاہیے۔ کسی کے لیے جائز نہیں کہ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کے سامنے بے ادبی کرتے ہوئے اپنے کسی ذاتی رائے یا قول کو اونچا کرے، اس لیے کہ اللہ نے فرمایا یہ ایک ایسا عمل ہے جو تمہارے اعمال کو برباد کر کے تمہیں پتہ نہیں معلوم ہوگا۔ صحابہ کرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کثرت سے سوال نہیں کرتے تھے، بلکہ آپ کے بتائے ہوئے جو احکامات ان پر اتباع کرتے تھے۔ ہمارے علماء کا دین کی فہم میں، نصوص کے فہم میں جو اختلاف ہے، ہم اس کی قدر کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ، امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ، اور اسی طرح کے محدثین کرام تمام اس بارے میں متفق ہیں کہ جب صحیح حدیث آ جائے تو وہی ہمارا منہج ہے اور وہی ہمارا دین اور مسلک ہے۔ مگر ہم اس کے مقابل تقلید جامع کو قبول نہیں کرتے۔ ہم ائمہ محدثین اور فقہاء کی خدمات کے قائل ہیں، لیکن کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی مقدم نہیں کرتے۔ ہمیں ان کے آراء کو، ان کے فہم کو اپنے مسلکوں اور اپنی سیاستوں کے لیے استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ اگلی آیات میں اللہ رب العزت نے دیہاتیوں کے چند اعمال جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرنے کے لیے درست اسلوب اختیار نہیں کرتے تھے، اس کی مذمت کی ہے۔ اسی طرح مسلمان معاشروں کی بقا کے لیے اور امن و سلامتی کے لیے اللہ رب العزت نے اپنی آیات میں چند اہم